بتحب المشروبات البارده؟ البارده. بتحب اكتر عصير بتحبه ايه؟ بحب مانجا. بس خلاص هي مانجا. بتحب الجوافه؟ بحب الجوافه باللبن بتبقى عليها سنه ليمون. ده ايه ده؟ دواء لايه؟ علاج لايه؟ لا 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 بجرب. لا لا ما بحبش الجوافه خالص. ما تخشش البيت. لا جوافه تخش. بقول لك ايه، سافري مع اصحابك كلوا جوافه. ايه ده؟ استنى وشربوا حليب وحطوا ليمون. استنى استنى، يعني انت من الناس اللي لو انت ما بتحبش حاجه. انا التحكمات في الجوافه ما عنديش هزار. الجوافه ما تخشش بيت. مش قادر اصدقك كنت بتتكلم بجد. انا ما بحبش اكلها. انا باكل حرام وما اكلش جوافه. ما بحب اكل مال يتيم.